شوفوا معي هالكوكيز من غير شكل. سوا عملناهن بدون خبز وبدون بيض وبدون أي مجهود. عملناهم بمكونات كتير بسيطة، كانوا جاهزين معنا بنكهات مختلفة مثل ما شايفين عندكن. خلينا نبلش سوا لنتعلم كيف نعمل أسهل كوكيز بدون فرن. أول شي رح اخد زبدة الفستق، رح حطها بجاطئ ازاز نقدر نفوته على الميكروويف، او يلي ما عنده ميكروويف بيقدر يحط جاطئ ازاز وتحته مي سخنة وبيقدر يعمل هيدا الشي اللي نحنا بدنا نعمله اليوم. رح نزل كل زبدة الفستق بهيدا الشكل، ورح نزل فوقه عندي هون عسل، اي نوع عسل انتو بتحبوه ما في مشكلة ابدا. رح نزل كمية العسل، واكيد كل المقادير برجع لكم رح تلاقوها تحت الفيديو بصندوق الوصف. رح نزل العسل بهذا الشكل، وهلأ هيدا الخليط رح احطه بالميكروويف لمدة دقيقة واحدة بس، لحتى اقدر حركهم سوا ولحتى يرتخوا شوي، لان زبدة الفستق بتعرفوها تشد شوي خاصة اذا فصل الشتاء. هلأ رح احطها بالميكروويف دقيقة واحدة، ومن بعدها بنشوف كيف رح نكفي وصفتنا سوا. من بعد ما طلعناهم من الميكروويف وصاروا عنا بهيدا الشكل، رح ضيف فوقها رشة صغيرة من الفانيليا تعطيها نكهة كتير طيبة، وكمان رح احط فوقها رشة ملح صغيرة يعني لحتى تعدل الطعم. اوكي، هلأ كل هالخليط رح حركه كتير منيح. طبعا ما تعتلوا هم الملح اللي حطيناه، حاطين كمية عسل كتير كبيرة، رح نحركها هيدي الملح لحتعدل الطعم. رح نحرك كتير منيح بهيدا الشكل. هلأ صار عنا هيدا الخليط جاهز. هلأ هيدا الخليط صار عنا جاهز وناعم مثل ما شايفين بهيدا الشكل. هلأ عندي هون طحين الشوفان، او فيكن تجيبوا الشوفان يلي بتستعملوه على الترويقة وتطحنوه كتير منيح. نفس الشي رح زيد منه تدريجيا لحد ما تصير عنا عجينة متماسكة. رح ضيف وحرك لحد ما تصير عنا عجينة، ما تحطوا الكمية كلياتها لحتى ما نضطر نرجع اذا لاحظناها ناشفة نزيد لها عسل او شي. نزيده تدريجيا منشان تمسك حالها العجينة على مهلة. رح ضل انا حرك ولم بالعجينة بهيدا الشكل، ما بحاجة لايدينا، مجرد تحريك بسيط بالمعلقة رح تلم حالها ورح تصير عنا عجينة كوكيز غير شكل. هلأ مثل ما شايفين صارت عنا العجينة جاهزة، ما بقى عم تلزق، مثل ما شايفين صارت الملعقة نظيفة. هلأ هيدي العجينة رح حطها شوي بالبراد تقريبا لمدة نص ساعة لحتى تمسك حالها أكتر، لأن هلأ العجينة سخنة لأن العسل والزبدة الفستق سخناهم. رح ريحها بالبراد حوالي نص ساعة، ومن بعدها بنشوف كيف رح نشكلها سوا. من بعد ما ريحت العجينة بالبراد وسقعت صارت عنا بهيدا الشكل. رح اخد اي صحن عندي اياه، رح اعمل كذا نكهة لهيدي الكوكيز. رح اخد كمية مقدار حوالي يعني حجم الكوكيز يلي انتو بدكن اياها. انا رح اخد تقريبا حوالي ربع كوب، ورح شيل هاي هلأ من هون. هلا هيدي العجينة الكوكيز فينا نقدمها هيك، انا حبيت حط لها نكهات معينة. عندي هون شوية نوتيلا رح ضيف عليها بالنهاية الكمية قد ما انتو بتحبوا. رح ضيف ورح حط كمان رشة صغيرة من اي نوع مكسرات عندكن اياه، كمان بتعطيها نكهة كتير طيبة بهيدا الشكل.
هلأ رح ندعكها كتير منيح سوا لحتى تصير عنا هيدي الكوكيز بالشوكولا بهيدا الشكل. بإيدنا أفضل لحتى تختلط معنا كتير منيح مثل ما شايفين بهيدا الشكل. نحنا كبرناها، رح اعمل نصها بهيدا الشكل. هيك بتكون اول نكهة كوكيز صارت عندي اياها جاهزة بهيدا الشكل. رح ارجيكم كيف رح نزينها. وهي اول نوع من الكوكيز يلي بدون خبز، عملناها بالنوتيلا والمكسرات. رح زينها كمان بشوية مكسرات على الوجه، بتعطيها شكل حلو وبتعطيها كمان نكهة كتير طيبة. بنصحكم تجربوها، تعطوني رأيكم فيها بكومنت. هي اول نوع خلصنا. هلأ رح نعمل نكهة جديدة. اخدت كمان من العجينة يلي حضرناها، رح جمعها على بعضها ورح اقسمها 2 كمان مثل ما شايفين، مثل ما عملنا باول وحدة. رح اعملها على شكل الكوكيز يلي نحنا بنعرفه بهيدا الشكل. اكيد فيكم تتحكموا بالشكل مثل ما بتحبوا، ما في مشكلة. هلأ عندي هون سكر وعندي شوية قرفة. رح احط هيدي الكوكيز بالسكر والقرفة، كمان حتعطيها نكهة كتير طيبة. بهيدا الشكل بتكون عنا صارت جاهز النكهة التانية. هلا النكهة الثالثة اللي رح نعملها سوا، رح اخد من العجينة ورح اعملها كمان شكل الكوكيز يلي نحنا منحبه، وكمان رح اخد معه قطع من الشوكولا بهيدا الشكل، ورح اعجنها فيها لحتى تصير مليانة بالشوكولا بهيدا الشكل. هلا رح شكلها. طبعا هيدا الشي فيكن تتفننوا فيه مثل ما انتو بتحبوا. ورح حط عليها كمان شوي من الملبس الملون يلي بحبوه الصغار. هيدي الوصفة كتير مغذية وبتنفع كمان ياخدوها معهم الأولاد على المدرسة، بتعطيهم طاقة وكتير كتير مغذية بهيدا الشكل مجرد للزينة. وهيك بيكون صار عنا الشكل الثالث جاهز. هلأ عندي النكهة او الشكل الرابع كمان اخدت من العجينة. رح اخد معها شوية كاكاو مور يلي بنستعمله للكيك، ورح اخلطها كتير منيح لحتى تصير معنا على شوكولا بهيدا الشكل. هلا بنعملها على شكل كوكيز يلي نحنا منحبه مثل ما شايفين. وكمان رح احط عليها شوية قطع شوكولا تعطيها نكهة كمان اطيب واطيب. واذا بتحبوا تتفننوا بالنكهات اكتر واكتر، انا حبيت اعطيكم شوية افكار والباقي انتو بتتفننوا فيه. هاي صارت يلي على شوكولا جاهزة. هلا عندي النكهة الخامسة. مثل ما شايفين خليت الكاكاو بالصحن وزدت كمان من العجينة. رح اضيف شوي صغيرة كمية خفيفة من الكاكاو عليها، وكمان رح اضيف كمية صغيرة من النسكافيه لحتى نعمل طعمة الموكا. هلا رح نخلطها كتير منيح نخلي كل المكونات تفوت مع بعضها، وبناخد كمان من يلي حاطينهم على الصحن لحتى تصير معنا كلياتها بالكاكاو والنسكافيه.
لحتى تصير معنا شكل الكوكيز بهيدا الشكل. وراح زينها كمان بشوية نسكافيه على الوجه. هيك بنكون حضرنا سوا 5 نكهات من الكوكيز يلي بدون خبز. عملنا سوا الكوكيز يلي بالنوتيلا والمكسرات، عملنا سوا كمان الكوكيز يلي بالسكر والقرفة، وكمان يلي بالشوكولا والملبس ودبل شوكولات، وكمان عملنا كوكيز بالموكا على طريقتي الخاصة. يا ريت اذا حبيتوا الفيديو لليوم تعملوا سبسكرايب ولايك، واذا عندكم اي تعليق كتير بهمني اعرفه بكومنت، وكمان ما تنسوا تعملوا لي فولو على الانستغرام والفيسبوك. رح اكتب لكم كل المعلومات تحت الفيديو بصندوق الوصف، وانا بشوفكم بفيديو بعد اطيب واطيب. ميرسي.